نشكر على كل حال القناة المغاربية ويعني على الحصة هذه اللي عاونونا يعني بالسبه تاعهم اللي راني نحوس ثاني يعني على الاب تاعي، ونشكرهم كثير وبارك الله فيهم وربي يجازيهم ان شاء الله وربي يحفظهم ان شاء الله وبارك الله فيكم.